تحية طيبة لكم متابعينا الكرام عبر قناتنا عبد الواجد يوتيوب لأحوال الطقس. إذن إليكم هذه نشرية جوية تحذيرية من خطر لتساقط أمطار غزيرة معتبرة قد ينتج عنها سيول وفيضانات في بعض المناطق، وأيضا لتساقط حبات البرد من الحجم المتوسط إلى الكبير. إذن الولايات المعنية يوم الخميس 3 من شهر سبتمبر 2020 مناطق الأوراس ولاية باتنا باتجاه ولاية خنشلة ولاية بسة شمال شرق ولاية وادي سوف. إذن كل هذه المناطق هي معنية بأمطار قد تكون غزيرة معتبرة خلال الفترة المسائية ما بعد الظهيرة. لذا نرجو منكم متابعينا الكرام أخذ كل الحيطة والحذر، الابتعاد عن الأودية، الحيطة والحذر لكل السواق مستعملي الطريق. إن شاء الله خير وغيث نافع إن شاء الله لكل هذه المناطق الجزائرية. ما زال الخير قادم الأيام المقبلة بإذن الله تعالى. سنوافيكم بنشرية جوية خاصة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.